الإخوان السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على موتور مونوفازي. كيفاش نانستاليو لي كوندونساتور بيرمانون، لي كوندونساتور دو ديماراج. غادي نشوفوا الفونكسيونمون ديال الموتور مونوفازي. خليكم معنا. اول حاجه نشوفوا واحد l'introduction d'un moteur monophasé. Les moteurs monophasés sont rencontrés principalement dans des applications et installations domestiques et traitières qui ne disposent pas d'un réseau de distribution triphasé. مثلا ملي متيكونش عندنا واحد الريزو تريفازي، يكون واحد الريزو مونوفازي، كنديرو لي موتور مونوفازي. حاجه باينه كوم لي زاباراي فونتيلاتور طوندوز، يعني هادو الحوايج اللي تخدموا بالمونوفازي. en comparaison avec les moteurs triphasés à puissance égale, les moteurs monophasés sont plus volumineux et plus onéreux et développent une puissance plus faible, 5 kW maximum. Les moteurs monophasés par rapport à les moteurs triphasés, la puissance plus faible, la puissance ضعيفة par rapport à la puissance de moteur triphasé. Et ont un facteur de puissance plus défavorable. facteur de puissance يكون ضعيف. وحتى نزيدكم واحد الحاجة، لي موتور مونوفازي ما نقدر باش نبرونشي لهم الكوندونساتور، الا كان هي فاتت لا فالور ديال البويسونس 1.8 كيلووات، في هذه الحالة ما نقدروش نديرو كوندونساتور، يعني ما تكونش ديك لا الريزولطا مزيان. ولي موتور مونوفازي واحد القضية أخرى، لي موتور مونوفازي كوبل أو ديماراج. مثلا عندك واحد الموتور تريفازي بغيتي ترجعو مونوفازي، شنو تيوقع؟ الكوبل شنو يقدر الكوبل أو ديماراج كيكون فابل، يقدر ينقص بال100% أو 50% على حساب. Deux principes de fonctionnement. Comme tout moteur, les moteurs monophasés est constitué d'un stator et d'un rotor animés en rotation par un champ magnétique tournant cependant la rotation du champ magnétique. عندنا موتور مونوفازي حتى هو كيتكون من stator et rotor. و ان فوا كيتكريا لو شون مانيتيك، الروتور كيكري حتى هو كيعطينا واحد الروتاسيون. سا ديبون على لو سونس دو شون مانيتيك. نشوفو دابا هنايا هذا ما عندنا من بهم. شوفوا هنا نعطيكم البرانسيب، الحاجه اللي خاصكم تركزوا عليها. هنا نشوفوا لي زونغولمون اي كوندونساتور دو ديماراج برينسيپ. لي زونغولمون دو موتور مونوفازي، ملاش كتكون لي زونغولمون عنده دو انغولمون. Dans les moteurs industriels ont installé dans le stator un second enroulement perpendiculaire à l'enroulement principal alimenté en série avec un condensateur. Ok. هنا الموتور مونوفازي عنده دو بوبين برينسيبال وبوبين اوكسيليير. الا كان مثلا عندنا واحد الكوندونساتور دو ديماراج، يعني كوندونساتور دو ديماراج ما تيبقاش دائما كيخدم لينا غير في الديماراج، كيخدم لينا غير في الديماراج وخاصو ما يبقاش خدام في ديك الحالة. يعني كنديروا واحد الكونتاك، المهم حنا نعرفوا هذا الكونتاك شنو سميتو،
المهم البرونشمون ديال الكوندونساتور كنديرو اون سيري افيك الغولمو هادي باش ملي الا تقطع لينا الضوء حتى تقطع لاليمونطاسيون حتى الكوندونساتور ما يبقاش خدام، حيت الا بقى خدام غادي تلقى واحد الاكسبلوزيون واحد. المهم غادي يتحرق داك الكوندونساتور الا فات داك لوطون ديالو. هنا كيف ما كتلاحظوا ان الموتور مونوفازي، هذا هو الصوره ديالو. هنا هذا هو الكوندونساتور. هنا هادي هنا في لا رياليتي الكوندونساتور كيفاش كتكون فيه الكاباسيتي ديالو الميكروفاراد شحال. المهم pour augmenter le couple au démarrage, il faut augmenter la capacité du condensateur ou en mettre un deuxième en parallèle de première et déconnecter une fois que le rotor tourne. باش augmenter le couple de démarrage خاصنا نديرو؟ خاصنا نزيدو من ديك لا فالور ديال الكوندونساتور اولا نديرو جوج اون باراليل، نديرو دو كوندونساتور اون باراليل باش يكون عندنا كوبل اون ديماراج. مثلا الموتور الا كان يدور اون شارج غادي يدور لينا شي حاجه، انا خصنا واحد الكوبل او ديماراج خصو ضروري خصو. المهم دابا عندنا هنايا لي تيب دو موتور ا انغولمون اوكسيليير. لي تيب ديال لي موتور اللي كتكون فيهم واحد كيكونوا دو بوبين برينسيبال و بوبين اوكسيليير. Selon l'usage prévu, il existe 3 types de moteurs monophasés à enroulement auxiliaire. Premier type, condensateur permanent. On a 2 bobines, le condensateur branché en série avec l'enroulement auxiliaire, sachant que ça dépend لا بوبين فيها برونشيتي ما كاينش مشكل. كوندونساتور بيرمانون يعني هو خدام دائما. Le condensateur permanent assurait le déphasage. La bobine auxiliaire participait en permanent à la rotation du champ magnétique. يعني هي كتبقى خدامة دائما مع لو champ magnétique. Le couple d'entraînement est régulé, mais le couple de démarrage est plus faible. Usage bétonneux. يعني قال لك سيدي الكوبل d'entraînement الكوبل ديال الروتاسيون est régulé. نقدروا نريغلو غادي يتزاد لينا. المهم غادي يكون عندنا واحد الكوبل دو ديماراج الكوبل دونترينمون. ملي غادي يدور الموتور غادي يكون عندنا واحد الكوبل، مي لو كوبل دو ديماراج القوة المزدوجة باش غادي يدور هو كتكون ما كايناش اصلا فيبل. ما كاينش الكوبل دو ديماراج بحال هادوك لي موتور ديال طحانة اللي كيطحنوهم بحال هذا. Alors, la deuxième type, un condensateur de démarrage. كما كتلاحظوا معايا عندنا لا بوبين برينسيبال et la bobine auxiliaire. هنا كاينه واحد الكوندونساتور اون سيري معاه وكاينه واحد الكونتاكت سنتريفيج. Alors, la bobine auxiliaire est sollicitée pendant la phase de démarrage, puis émise hors circuit par une relais électronique ou un capteur centrifuge, avant que le moteur développe son couple maximal. Ensuite, le rotor est entraîné par son inertie. Usage machine à couple résistant élevé. Compresseur. فين كنديروا هاد الموتور هذا كنحتاجوه ملي كنبغيو الكوبل بلو إلفي. مثلا كيكون عندنا واحد الكمبريسور يعني كيدور اون شارج
أو لا ماشين هنا ماشين أكوبل ريزيستون إلفي، شي حاجة الكوبل ريزيستون كيكون كبير، يعني خصنا واحد واحد الموتور دو تيب مونوفازي دو تيب ا كوندونساتور دو ديماراج، كيكون مع واحد كوندونساتور دو ديماراج باش يعطينا الكوبل. الوغ هاد الكوندونساتور دو ديماراج ما خصوش يبقى خدام توجور، كنديرو واحد الكونتاك سونتريفيج. اون فوا الموتور كيديماري هذاك الكونتاك سونتريفيج كيقطع ليا لاليمونطاسيون على الكوندونساتور حتى يحبس ليا الموتور. ملي يحبس ليا الموتور هاد الكونتاك سونتريفيج كيولي يرجع كيولي يتسد. ملي كيديماري الموتور كيديماري اون شارج، نقدروا نخدموه اون شارج لحقاش الكوبل كيكون كبير. ملي كيديماري شنو هاد الكونتاك سونتريفيج كيتحل، كيبقى محلول ما عاد الموتور خدام وروتاسيون، يعني الكونتاك سونتريفيج est toujours ouvert. Mais le moteur est arrêté, donc ce contact est fermé. C'est clair? Alors, troisième type, condensateur permanent et de démarrage. On a deux. هنا في هذه الحالة عندنا في هذا التيب هذا كيتشارك لنا هذا الكونتاك هذا تيب ديال كوندونساتور بيرمانون و كوندونساتور دو ديماراج. كيف ما كتشوفوا معايا هنا عندنا هاد البوبين هادي برينسيبال كنجيب لها فاز اي نوتر. هنا النوتر كندي واحد الكونتاك سونتريفيج، ومن الكونتاك سونتريفيج كندي كوندونساتور بيرمانون او لا ديما هنا كوندونساتور بيرمانون. علاش؟ حيت هذا كوندونساتور دو ديماراج خاصنا نقراو عليه مزيان. دونك شنو غادي يوقع؟ هذه هي لا بوبين اوكسيليير. ان كوندونساتور دو ديماراج est couplé au condensateur permanent pendant la phase de démarrage. Ce type de moteur présentait un couple nominal et un couple de démarrage élevé. كنديرو هاد لي تيب دو موتور ملي كنحتاجو مثلا الكوبل نومينال يكون بلو إلفي والكوبل دو ديماراج بلو إلفي. مثلا كيدور ليا واحد لا شارج عن ثقيلة، يعني هذا واحد الكوبل ريزيستون، وهذيك لا شارج دائما غادي تبقى خدامة، دائما غيبقى عندي داك الثقل، يعني ضروري خصني واحد الكوبل ضروري. هادو هما لي تروا تيب دو موتور مونوفازي. هادي هي الشيمة ديالهم، هادي هي داكشي. الإخوان ديالي كنتمنى أن الشرح يكون واضح، وما تنساوش تبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم، والسلام عليكم.